يعس قاعد سولكاتهم قاعد الخونسكي قاعد علله درهما تمثل خلان كله درهما تمثل خلان كله حليتها تمثل فرايت اللي أم على معراتوا يعيس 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 ولا قوتك ليه هاي ولا عاد خمس المغلي عن كل الله مرتغطلي محاري ولدك توعوا مرنداي محاري لك ولا مرنداي حدارو مرزو صلو وجداي نخراي ولدو سمك توعي محاري ولدو سمك هلا عليه هم السايود مسل تفعنا له مرعاتي جمية تمثل شوتتي قداني تمثل ما يدستتي بقحة حدارة مرتتي بهلنا ولدات خطلتي فعدس ولكم نسيه فراس رقالبي ودسرحهم وداسيه هاوترا طعمتي هم تنقي شوية هم تنقي شوية اسكو وشلو وشلو اسكو حوار اسكي
Thank you.